السلام عليكم ورحمة الله. النصر للجيش السوداني والنصر للشعب السوداني إن شاء الله وبإذن الله. الدجال يوسف عزت، مسيلم الكذاب يوسف عزت، المنافق يوسف عزت، العميل الكبير يوسف عزت. يوسف عزت هو طبعا مدور الدعم السريع. يوسف عزت هو المدور الدعم السريع. يوسف عزت ضاقت بك يا يوسف عزت يا الأستاذ المستشار، ضاقت عليك يا حبيبي في كندا، وضاقت عليك في أي حتة. أولا بالتبادي، الأمريكان رفضوا يدوك تأشيرة، أمريكا رفضت تديك تأشيرة عشان ما تخش البلد. كندا اللي هي انت عندك فيها جواز كندي وقدمت فيها اللجوء انت واولادك، طبعا الكنديين مشوا وسالوا، بقوا يتحققوا عنك وبتاع هناك، ومشوا لزوجتك، وزوجتك قالت متفصلة منك. زوجتك قالت متفصلة منك، ما عندها معاك قضية. ده طبعا لف ودوران، يعني منفصلة منك، انت زول بتلملم في القروش وبتاع هناك، وزوجتك بتلم في الإعانة الكندية. فضاقت عليك يا يوسف عزت، وضاقت على الربيع في انجلترا، وان شاء الله حتضيق على منو؟ على عمران. فارس النور برضو ضاقت عليه، وان شاء الله وباذن الله حيلملموا امواله كلها وما حيكون عنده حاجه، حيصادروه، لانه برضو زول خاين وزول عميل. كل المستشارين بتاع النهب السريع كلهم شنو؟ حتضيق عليهم ان شاء الله. والامارات زفت بن زايد طبعا هسه بتعضي في اصابعينك يا زفت بن زايد. ما قدرت تطول السودان، ولا حتطول السودان، ولا حتقدر تطول السودان، لأنه السودان فيه رجال، السودان فيه نخوة، السودان فيه شهامة. فيا زفت بن زايد صبرا صبرا، وإن شاء الله الدائرة تدور عليك إن شاء الله وبإذن.